على البنات ها هو الفطور ديالي، لقيتوني وجدتو. عندك المهم البنات ما تمشيو غير فين مشاك الله، راني مخلوعه ما نقول لكم دابا حتى شي حاجة حيتاش مزروبه. ها البنات هذا هو الغدا ديالي. المهم هذه الطورطيه اللي صايبت وهذه شليضه درت. صباح النور عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اختكم راني يلاه فايقه من النعاس دابا. عرفتوا السم ديال البرد، برد لواحد الدرجة ما كتصورش. اول حاجة غنديرها غادي ندير الماء يطيب، ندير الغلاي. المهم عمرت الغلاي ديالي نشعل عليه. مشى عاشق جاب لنا خبيز سخونة pâtisserie. صافي انا غادي نوجد الفطور ونوضو نفطرو كيف ما وعدتكم البارح. هاد النهار ان شاء الله غادي ن partager معكم النهار ديالي اشنو غادي ندير فيه من الصباح حتى العشية. غادي نمشي نغسل وجهي بعدا وهاي الغلاي كيطيب ونجي نوجد الفطور، وهانتوما معايا في la vidéo د هاد النهار. عندي هنايا شي شوية ديال الماء غادي نجي حتى نغسلهم. على البنات ها هو الفطور ديالي، لقيتوني وجدتو. عندك ماما سخون، انا كيعجبني ناكل هنايا في المقيله. درت بيضة بلديه باش نعطي معايا الازار، وعاشق كيبغي omelette بال fromage. وهذا هو الفطور ديالي. دابا غادي نمشي نفطرو. عاشق راه كيعمر واحد الشبكة ضروري خصو كيفتح بها الدماغ على الصباح، ضروري خصك كل نهار. ماشي ضروري الصباح، المهم كل نهار. ملي كنسالي خدمتي وكنسالي كلشي خصني الشبكة. برافو عليك، كتخرجها كاملة. لا ماشي ديما كاملة. ايوا مزيان. المهم ازار جاه الجوع غادي نمشي نفطرو. شوفوا هذه زويته بلديه الصراحة ذوقتني صاحبتي، عرفتو حلوة غزاله. وعاوتاني بشرى جابت لي حتى هي هاد الليطرو هذا حتى هما طحنوا وجابتو لي فنه. شوفوا الليطرو ديال بشرى قرب يكمل هذا، يلاه جبتو البارح من صاحبتي وحده اخرى. المهم بلا ما نذكر السمية ديالها ما غاديش تبغي. المهم شكرا ليها. الزيت غزاله جديدة فنه ديال هاد العام، ولكن ركزوا لي على ازار غنوريكم. شوفوا الجوع شنو خلاه يدير. شنو كدير مامي؟ شنو كدير؟ ميمي. يلا دير ميمي نشوف. في اي بلاصة اللي تجي على قدها. هذا كامل جوع ولدي. يلا زيد نعطيك ميمي. يلا اختكم ما خرجت ما حتى شي حاجه. ازار نعس وتبدل لي ال programme عاوتاني. لقيتوني ندير الغدا، لقيتوني هنايا كنقلي بطاطا كوكو دايرة فيها ال betterave، كنسلقها باش تسلق لي دغيا. وهنايا وجدت واحد الشليضه ديال الخس وصافي. بغيت هاد البطاطا ما تقلالي نصايب بها واحد الطورطيه بالبيض وشلاضه. هذه هي الغديوه ديالنا، بسيطة وخفيفة وسهلة ودغيا غادي توجد. هذه هي الحاجة اللي فكرت فيها زعما دغيا غادي توجد لي. ومن بعد نشوف عاوتاني شنو ندير العشاء ان شاء الله. المهم اختكم ما بقى لا خروج هذا النهار حيتاش كاين البرد vraiment بزاف، وخفت على ازار déjà كان مسكين عيان كريشه ديالو كتحرقو، و en même temps حيتاش نعس لي. donc فاش كينعس العشية كيمشي لي الوقت كامل، كينعس واحد جوج سوايع ما كيفيقش، غتصدعكم الكوكوط. donc بلا ما نصدعكم نمشي نكمل الغديوه ديالي ونرجع معاكم. المهم البنات ما تمشيو غير فين مشاك الله، راني مخلوعه ما نقول لكم دابا حتى شي حاجة حيتاش مزروبه. ها نتوما وجدت الغدا ديالي، خليتوني كنصايب الغدا ديالي، جمعت الكوزينة، فاق ازار مشيت نوضو. المهم تفاجات. دابا غادي نمشي، راه عاشق هبط ازار هبط قدامي. فاش نرجع غادي نهضر معكم باش حتى نتوما تردوا البال لوليداتكم. راه حنا ما تغدينا ما حتى شي حاجة، ولكن انا ولدي هو الاول. والله عرفتو تخلعت بقيت كنبكي وعيطت غير ماما وسولت وعيطنا la pharmacie وقرينا داكشي مهم عليه في هذا في التليفون. عاشق بقى كيقرا. المهم دابا غادي نمشي ندير داكشي اللي خاصنا بعدا نديروه معاه هو الاول، ومن بعد غادي نرجع وغادي نهضر معكم ضروري باش نتوما تردوا البال لوليداتكم. البنات هذا هو الغدا ديالي. المهم هذه الطورطيه اللي صايبت، وهذه شليضه درت هنا ال betterave دورتها، ودرت هنا شلاضه ديال الخس وسط منها، وخبيز ومناضه الحمد لله. المهم غادي نتعشاو، ما بقاش الغدا غادي نتعشاو به انا وعاشق. المهم خرجنا ورجعنا، انا سالي ونرجع نهضر معكم داك الساعة ان شاء الله. المهم نمشيو ناكلو حيت vraiment بقينا من الفطور، من داك الفطور اللي بارطاجيت معكم بقينا بلا غدا بلا حتى شي حاجة حتى لدابا. حنا غادي يصدق هادشي عشا. المهم هادشي اللي كتب الله، واحد كيكون ناوي شي حاجة واخا نكونوا دايرين شي حاجة في بالنا ربي كيدير لينا داكشي اللي هو بغا. يلا زيدوا تعشاو، مرحبا بكم. انا البنات انا رجعت معكم مرة اخرى. المهم كيف ما قلت لكم ما تمشيو غير في مشاكم الله. هذا النهار كنت بغيت نصور معكم الروتين ديالي، كنت باغا نخرج نتقدى داكشي اللي ما درتوش البارح كنت بغيت نديرو هذا النهار، ولكن ما كتبش. كيف ما قلت لكم في la vidéo فاش كنت كنوجد الغدا قلت لكم ازار نعس مع هذا النهار كان عيان شي شوية، ناض في الصباح بكري مع 10 الصباح بقى كيبكي لي. والصراحة انا صحاب لي عنده الحريق في كرشو، كيف ما قلت لكم في la vidéo راني كنقول لكم بلي عنده حريق في كرشو راه عيان وناعس. صافي مسكت له كرشو واحد شوية وخليته تكا صافي، وزعما دوزنا النهار ديالنا عادي ما كان عنده حتى شي حاجة. كنتفاجئ فاش كنت كندير الغدا وفاش كنت كنقلي بطاطا فاش صورت معكم بقى كيبكي. مشيت عنده فاش نوضتو لقيت عنده هاد الشيء هادي هنايا منفوخه شي شوية وحمراء. صراحة تخلعت بزاف حتى بقيت كنبكي وعاشق بقى كيزاف عليا. انا فاش شفتو بقيت كنعيط له كنقول له عاشق راه عنده الظالم. حنا بحكم انا راني شوية من داك الناس القدامين اللي كيعرفوا هذا المرض هذا، الجيل ديال دابا ما كنظنش واش يعرفوه. كان جاني واحد المرة انا، وصراحة هو صعيب شي شوية، صعيب قال لي عاشق بالنسبة للكبار، بالنسبة للوليدات الصغار ماشي بزاف. ولكن انا فاش تحنكم منفوخ وحمر تخلعت. وسبحان الله بالصدفة دابا كندخل ال groupe ديال واحد ال groupe ديال تازا هنايا في المدينة في الفيسبوك، كنلقى واحد السيدة مصوره ولدها حتى هي صغير وعنده هنا واحد الطبعة حمراء ومنفوخ، والناس كاملين في les commentaires كيقولوا لها راه هذا المرض هذا داير دابا على الوليدات كاملين بزاف، دا ولادهم عند الطبيب وما كيعطيهم حتى شي حاجة، كيعطيهم غير باراسيتامول، شي حاجة الباراسيتامول بحال les suppos ولا شي حاجة يشربوها ديال Doliprane صافي، وكيقولوا ما ديروا حتى شي حاجة، يقابلوهم غير من السخانه. وهذا الشيء صراحة قبل ما نخرج من الدار عاشق دخل، اول حاجة كيدير عاشق كيدخل كيصنت لواحد الطبيب وسمع باللي خاص نديروا له شي حاجة هكا باراسيتامول، نحضيو له السخانه، ما يديرش شي effort، ما يلعبش بزاف، ما يتحركش. وفاش عطيته انا فريت بدا كياكلو، زاد بقى كيبكي وكيدير لي هكا هنا بيدو باللي عنده الحريق هنايا. تبعت التقاليد ديالنا وديتو عند واحد السيدة الله يجازيها بخير، الله يشافيها ويخلي لها صحتها، واحد المراة كبيرة عيانه حتى هي الله يشافيها، كداوي على هادشي. وهي الصراحة اللي كانت كتبخ لينا شحال هادي، كانت كتبخ لينا على هاد الظلام فاش كيكونوا الحلاقام كيمسدوهم وداكشي. ديتو لها بخاتلو والله الا خرجنا قبيلة مع retard مع شي 7:30 ولا 8، وديتو لها مسكينه وقيتها في الكاشه وناضت وبخاتلو الله يشافيها والله يشافيه حتى هو. دابا الحمد لله راه مزيان، mais باقي عنده النفخ. قالت لي الا بقى له من هنا غدا ان شاء الله، قالت لي حاولي ما تخلطيلوش مع الدواء، يعني تبعي له حاجة وحده، الا بقى له من هنا غدا ان شاء الله قالت لي ردي عندي وديك الساعة ندير له الدواء. Sinon الا برا داكشي اللي كنتمناو، وكنتمنى غدا ان شاء الله يصبح مزيان. المهم ردوا البال لوليداتكم، بالاخص الوليدات اللي كيقراو في les écoles دابا، حيت هذا المرض على ما سمعت انه داير في المدارس بزاف les écoles، حيت حتى نادين مرضات به، ما كانش كيسحب لي انا هكا، مع هي شوية كبيرة عليه، راكم عارفين كتكون المناعة شوية احسن من ازار، ما كانش عندها هذا النفخ بزاف، كانت كتشكي بودنيها، عطاوها الدواء في الدار l'antibiotique بابا داكشي، والحمد لله ولات مزيانه. وفاش قرا عليه عاشق قال لك بلي هذا المرض كينتقل من الانسان للانسان ب10 ايام قبل، ياك عاشق؟ 10 ايام كينتقل، 10 ايام قبل وما كيبانش في ذاك الانسان. كيولي هو معدي 10 ايام ما كيبان، هو كيعدي وهو ما مريضش. ولكن ازار مشات له الشهية الماكله، هذه 3 ايام ماكله، 3 ايام ما كانش كياكل، وصراحة ما عرفتش السبب علاش، قلت انا يمكن غير هكا راه مشات له الشهيه. هو ملي هو كتنقص الشهية الماكلة كيدير رده، ياك؟ رده وسخانه، ردان وسخانه. وإلا مشات يعني هكا الشهية لوليداتكم، عرفوا باللي داك الشهية راه مشات من هذا المرض، هذا مرض ديال الودنين. كاين حنايا كما قلت لكم التقاليد المغربية كيقولوا له الظالم الناس القدام، ولكن الطب كيقول له les oreillons الودنين. الحمد لله. المهم انا تخلعت في الاول، ولكن دابا الحمد لله حتى هو راه ça va، احسن من اللي كان. كنتمنى غدا ان شاء الله يصبح مزيان. ردوا البال لوليداتكم بالخصوص في هذا البرد هذا، راه انا كنعيا كنلبسو كنكبطو، هاد النهار درت له الشال والطربوش يعني، وكنحاول انني ما نخرجوش غير للضرورة. مثلا كنت قارية وخليته عند ماما، كانت عندي شي تقديه وما عنديش فين نخليه كنخليه عند ماما، يعني ماشي كنخرج هكا نتسارى به في هذا البرد، راه ما كنخرجوش غير من الدار للدار عند ماما. ردوا البال لوليداتكم والله يشافي الجميع، حيت شفت الوليدات كاملين مرضين به، راه اللي جات في الصحة دابا كتسالي مع الانسان. حنا كبارين الصراحة ورحنا مرضين، حسن عوان الدراري الصغار كيفاش كيتحملوا هادشي. كنتمنى انه الفيديو د هذا النهار ينال الاعجاب ديالكم، واخا ما فيه شي حاجة زعما spéciale، كنت كيف ما قلت لكم باغا ن partager معكم الروتينات اللي كيعجبوكم، ولكن ما كتبش. ان شاء الله فاش غادي نمشي نتقداو داكشي كلشي غن partager معكم ان شاء الله الا كتب مع فيديو جديد. الا وصلتي حتى لهنا كنتي مازال ما تكيتيش على داك البصيمه، ما تنساوش خصكم تسمعوا بواحد j'aime وبشي commentaire مزيون بحالكم مع فيديو جديد ان شاء الله. تصبحوا على خير وتهلاو لي فراسكم.